قلب اللوز. اللي يحبوا يشوفوا الشيشه تاع القلب اللوز باردون، لا فوالا قلبولوز قلب اللوز باردون. لا فوالا دوك نسي نقيها شويه باسكو كيما كتشوفوا كاين تاع المينا راهي تجي هكذا. كاين بزاف اللي يعرفوها. دونك نديرو معاكم لا بريباراسيون. قلت لكم الشيشه تاع القلب اللوز تجي بالكيلو، ما تجيش فيها لا. راني عاود وليت معاكم باش نديرو لا غوسيت تاع القلب اللوز. لهاد القلب اللوز راني كنت وريت لكم ديجا الشيشه ديالو توتالور في لي ستوري اللي جازو. قلت لكم باللي الشيشه لازم تاع الميزان وليس هذيك تاع لي زوتر مارك. فوالا دونك درت 3 هادوما كيسان ولا غامكه ولا على حساب الكيل ديالكم. كنت درت باردون كيلة ونص تاع لو سكر. دوكا جو في ميلونجي très bien comme ça. نخلطو très bien le sucre. شوفوا كاين بزاف اللي راح يقولوا لي لا نستعملوا لو بيت. دوكا بعد ما راني خلطت très bien هذيك الشيشه ولو سكر، دوكا راني رايحه نفرغ هذه الدهان ديالي اللي هو زبده. راني فرغت الدهان ديالي نص كيلة تاع دهان. دوكا نبدا نخلط وراح تشوفوا لا فاصون كيفاش راح ندوب. كنت قلت لكم باللي اللي يحب تستعمل لو بيتران ما فيهش احراج، تقدر تستعمل لو بيتران، تقدر تجاز. ودوك نكملوا بيان سور نديروا قرصه ملح. شوفوا قرصه ملح راني حطيتها دقه ونكملوا. ودوك نعاودوا نوريكم لافا كيما راكم تشوفوا. ابخي ما كنت درتو هكاك 4 ساعات 20 مينوت كنت خلطته تري بيان. شوفوا كيفاش راهو يتفتت. واش ندير دوكا؟ كنت حكمت هذاك لو فول ديالي اللي كنت كيلت فيه اون فادير لو بول عمرته بريسك ما زهر. ابري كي قعد لي الانكار كملت له ما هذا الدهان اللي راكم تشوفوه من فوق. دوكا نبدا غير بالعقل وندير هاد لا فاصون. شوفوا كيفاش نخلط غير هكا فوالا باسكو سي فلو. دونك شوفوا ندير غير بالعقل وراح ندير نصف الكميه نخلطها. انا ما نديرش نص مزهر، ندير نص ما. نحب ندير المزهر، الكميه تاع المزهر تكون اكثر من الماء باسكو القلب اللوز يحب المزهر. وكم المزهر تاعنا ماشي بزاف فيه الريحه. دونك مي زامي بعد ما درت لا موتي تاع هذاك الكيل شوفوا كيفاش تكون الشيشه تاعنا مرمله. جوغ لو سكر هذاك والسكر بلوتو لو سكر والشيشه والزهر ولا تخلطوه بيان. دونك راح نخليها تبات لي ليله وغدوه ان شاء الله راح نكملوا لا غوسيت تاع القلب اللوز. دونك نديروا لها هكذا ونخلوها الغدوه من داك ان شاء الله ونعاودوا نولوا نعمروا لها ونعاودوا نشربوها بهذيك النص كيلة تاع الزهر والماء اللي كانت قاعده. صباح الخير عليكم. الوغ اليوم راني جيت وعاودت وليت معاكم باش نعاودوا نديروا هذا القلب اللوز اللي كنت البارح درت لي زيتاب اللي نبيتوه بها. راهو شرب هذاك لو بور ولو سكر هذاك راهو داب كيما راكم تشوفوا. دوكا راح نكمل نص تاع الكيله اللي قعدت لي. دونك نكملها ونعاود نولي معاكم. دوك نبدا نشربو بلا عقل. نورمالمون راكم تشوفوا باش تشوفوا لا فاصون اللي راح ندخلو الكيله هذه. جوغ نفلوه ما نعجنوه سورتو با. جوغ بصباطين يديكم فو ميلونجي هذا باش يقعدنا توجور مرمل. نخلط معاكم ونعاود نولي. شوفوا كيفاش راهو بدا ياخذ القوام تاع القلب اللوز. اي فوالا شوفوا بعد ما كملت الكيله هاد نص كيله باردون تاع الزهر والماء. دونك شوفوا كي نرفدو كيفاش اي او ميم طون كي نفتلو راح يتفتح. كي ترفدوه يكون كتله وكي تطلقوه
يكون مرمل تما ما يكونش معجن. شوفوا دوك جو في لو بلاصي في البلاطو ديالي بيان سور جو في تارت اي فوالا. لو بلاطو تاعي راني درت له سمن كيما راكم تشوفوا، دهنتو كامل بالسمن. كاين بزاف اللي تغلبها لا كونتيتي وتقول لي لا بروميير كوش نديرها اكثر من لا دوزيام. انا واش نقول لكم، قسموا هاد لو ميلونج تاعكم اون دو هكا باش تعرفوا شحال راح تحطوا، وبيان سور ديروا اللي راح تحطوه لو ديرني بلوس كو لو بروميير. دونك هكذا باش يجيكم القلب اللوز تاعكم بطبع والشام. فوالا لي في جي بيان ايطالي لا بروميير كوش كيما راكم تشوفوا بيان سور ا ليد لا كوبات هي اللي عاونتني. جي بيان ليسي دوكا نحط لا فارس ديالي كيما قلت لكم. كنت حمرت اللوز بالقشور ديالو، راح نرحيه ونديرو كامل في هاد لا سورفاس. ابري نزيد لا دوزيام كوش. شوفوا البنات راني درت كامل هذاك اللوز على لا سورفاس. بيان سور لحقوه كامل للطراف باش تجيكم الحبه بالطبع فيها كامل اللوز. اي فوالا لي في راني كملت القلب اللوز، درت لا دوزيام ايتاب كيما كنت قلت لكم. ننصحكم برك ما ترموش كامل هذاك لو ميلونج اللي يكون عندكم هكذا باش الا استخصيتو باش تحطوا في لي كوتي ولا ما راحش تقعدوا تقولوا كيفاش نديروا ومن بعد هذاك اللوز يلصق لكم في السميد ايتو. ابخي تحصلوا كيفاش تجوزوه وراح يتخلط لكم السميد باللوز هذاك. نوعات نبدا جوليس ونشوف وين قعدوا لي تخو هكذايا نكمل بعقلي. دونك بالكو ديروا كامل لو ميلونج تاعكم، حطوا غير بالعقل. كي كملت انايا كنت قسمت على حسب السمن ديالي باش ندير لا ديرنيير ايتاب وندخلو للفوغ ا 180. الفوغ تاعكم يكون مسخن بنص ساعه من قبل هكذا باش كي تدخلوه يكون ديجا سخون. قلت لكم دوك نجوز السمن. كوكو لي في الوغ كنت درت هنايا دو بول اللي يرفدوا لي 200 غرام للواحد تما 400 غرام دو سكر، وراح ندير 4 هكذايا تما 800 غرام تاع الماء. وكي يغلى لي هذا لو سيرو نرمي له 200 غرام تاع الماء زهر. هذا لو سيرو اللي نشربوا به القلب اللوز. اي فوالا الشربات تاعي راهي واجده، راني حنزيد الكيل تاع الماء زهر كي تكون برك هكا واجده ونفرغوا لها الكيل تاع الماء زهر ونخلوها. ابخي كي يطيب لنا القلب اللوز نعاودو نولو. دوكا الشربات تاعي راهي واجده، نزيد برك نحركها ونخليها تبرد لي وحدها. دونك باش تسقوا القلب اللوز لازم القلب اللوز يكون سخون والشربات بارده. نخلوها تبرد ونعاودو نولو ابخي ان شاء الله. البنات القلب اللوز تاعي راهو محمر طايب. شوفوا تري بيان لي كوتي ما يكونوش غوز ما يكونوش دوغي ما يكونوش محمرين نورمال يكونوا بيان محمرين ما باش حتى تعرفوا بلي راهو طايب تري بيان. دوكا بسم الله نبدا نشرف فيه حتى البنات تولوا تشوفوا الشربات راهي من الفوق قاعدت لكم لتما. جو دوا اغيتي باش ما يتحرحرليش لداخل في السنيوه. داكوغ ماشي تفرغوا كامل الشربات، نفرغ بالعقل الشربات حتى تولوا تشوفوه هكذا. دوك انا على بالي راح يزيد يشرب كيما راهو يشرب لنا راح يشرب لنا مي ابخي حتى تولوا تشوفوا الشربات ولات لكم هكذا من الفوق. جو دوا اغيتي كاريمون باسكو تما لو كان نزيد فوق الشربات راح يتحرحر لي في السنيوه. شوفوا راهو ديجا هنايا نشف راح نزيد له. انا مور ما كنت سيحت ان بوكال تاع الشربات واش ندير ما نفتحش مع الاول حتى مور ما نفرغ باش نفتح ونزيد له الشربات باسكو دوكا راح يزيد يشرب لي. ماشي نفرغ ديراك بلوتو ماشي نقطع باش نفرغ نو، انا كيما نخرجو برك نفرغ له ابري باش نقطع. هذه استوس باش تعرفوا بلي زاد ما تاني عاود رجعته مادام لو فوغ سخون. هذه لازم مور ما نحط الشربات تاعي نعاود نرجعو لو فوغ ديالي باش هذيك الشربات صديق تشرب بيان في هذيك الشيشه وهذاك القلب اللوز تدخل بيان البيناتر تري بيان. هكذا شي ابري 12 باش نقطعوه ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم لا غوسيت وان شاء الله اللي جرباتو تبعت لي لا فوتو. انا كنت حطيت لكم ديجا لا فوتو تاع القلب اللوز وان شاء الله قلت لكم اللي تنجح لها تدعي لي بالخير برك. ميرسي بوكو ا بيانتو.